يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي فَلَا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأن لا تشعرون إن الذين يردون أسواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله أولئك الذين امتحن الله وأجر عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلم المسلمون من لسانه ويده. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. في شان حبيبه. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد